السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا ومتابعينا عبر قناة آسيا الفضائية. أهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج صوت الملعب. اليوم هو اليوم الذي انتظره المعترضون والمرشحون والجمهور الرياضي، اليوم الذي أعلن فيه نتائج الاستئناف بعد الطعون التي تقدم بها المرشحون لانتخابات اتحاد كرة القدم. يعني لم يكن أشد المتفائلين والمؤيدين يعني الشخصيات التي قدمت الطعون لم يكونوا يتوقعوا أن يمر أي مرشح قد منع من الترشيح سابقا أن يمر عبر لجنة الاستئناف، ولكن اليوم صدر قرار لجنة الاستئناف والتي ردت كل الطعون عدا الطعن المقدم من السيد غالب الزاملي ممثل نادي الشرطة، وأيضا أبعدت السيد عصام الدخيل ممثل نادي الرمادي عن الانتخابات. يعني السيد عصام الدخيل كان قد مر من اللجنة الانتخابية ولم يتم استبعاده مع المستبعدين، لكنه فوجئ صباح اليوم بأنه قد استبعد من الانتخابات بسبب مشكلة قانونية لديه بالتثنية بخصوص نادي سامراء. نادي سامراء الذي منح التثنية لسيد عصام الدخيل ولسيد غالب الزاملي، لكن يبدو أنه التثنية التي تقدم بها السيد غالب الزاملي هي التي كانت التثنية القانونية بإجماع كامل أعضاء الهيئة الإدارية نادي سامراء. اليوم تم رد طعن عدنان درجال ونعيم صدام والسيد محمد الموسوي والسيد باقر، وأيضا يعني كما ذكرت قبل السيد غالب الزاملي. كما ذكرنا في يعني صفحة البرنامج موضوع الحلقة، هل أنصفت لجنة الاستئناف المعترضين وماذا بعد استبعادهم؟ بعد هذا القرار بالتأكيد يعني سيكون هناك رد فعل بالنسبة للمعترضين، ويبدو بأننا سنعود مرة أخرى إلى محكمة كاس. محكمة كاس المحكمة التي المختصة بشؤون الرياضة، وهي أعلى محكمة رياضية موجودة، وقرارات هذه المحكمة غير قابلة للاستئناف، يعني قراراتها حاسمة وتسري على الفيفا وعلى كل الاتحادات الرياضية. يبدو أن المشهد القادم سيكون مشهد مليء بالصراعات والأمور القانونية والشكاوى الداخلية، وسيعود يعني مرة أخرى أو سنعود مرة أخرى إلى المجتمع الدولي من أجل إنصاف الرياضة العراقية. كل يغني على الإله وكل يرى بأنه على حق، وبأن ما تقدم به وما يراه بأنه هو الصح والآخر هو الخطأ. ولكن بالحقيقة الذي أو المتضرر الوحيد من هذه المعمعة هي الكرة العراقية، هو الجمهور العراقي. يعني إذا كان المعترض على حق، إذا كان الاتحاد على حق، يعني إذا كان الكل مخطئ، لا أعرف سموها ما شئتم، لكن بالنتيجة يعني المتضرر الوحيد هي كرة القدم العراقية. يعني نحن خرجنا من عنق زجاجة لسنوات طويلة، الحظر، وفرحنا برفع الحظر، وشاهدنا اليوم الزوراء، وقبله أيضا كان الزوراء، وقبل المنتخب الوطني، ويعني تأملنا خيرا بالقادم، لكن سندخل في دوامة أخرى وصراعات أخرى وربما إيقاف آخر وربما تعطيل آخر للعملية الإدارية والاتحاد كرة القدم بسبب اللائحة وبسبب الانتخابات. ولا أعرف صراحة هل الصراع تحديدا على السلطة، هل الصراع الموجود على المناصب، أم هو صراع على الوجود، أم هو صراع على القانون، على أحقية هذا الاتحاد، على الإجراءات التي استخدمها الاتحاد من أجل أن يصل مرة أخرى إلى الانتخابات. بصراحة يعني وضع ضبابي ووضع مظلم ووضع يعني غريب جدا، وهناك الكثير والكثير من الكلام سيقال وقيل وسيقال أيضا، وكما ذكرت سنتجه مرة أخرى إلى محكمة كاس. اليوم يعني تقريبا 10 ضيوف بدون مبالغة اعتذروا عن الحضور، ولأسباب مختلفة بصراحة. حتى رئيس لجنة الاستئناف السيد طه السراج مرة أخرى اعتذر، وهو يعني لا يريد الخروج للإعلام نهائيا أبدا، لا تصريح ولا اتصال هاتفي ولا أعرف، يعني هو يريد أن يبتعد عن هذا الموضوع. وأعتقد بأن الشخص، تقديري واحترامي لتاريخ السيد طه السراج، الشخص الذي يدخل بهذه المعمعة ويكون رئيس لهذه اللجنة، يجب أن يتحمل مسؤولياته وأن يرد على الإعلام وأن يرد على المشككين والمنتقدين حتى يعني يكون أهلا لهذا المكان. عموما مع ذلك مرة أخرى سيكون معنا الدكتور نزار أحمد لاحقا، هو مستشار قانون الاتحاد. يعني كنا نتمنى أن يواجهه أحد المعترضين بصراحة،
يواجهوا بحجة القانون وبحجج أخرى. لكن مع ذلك يعني السيد تحسين سيكون معي أيضا لاحقا عبر الهاتف، ولدينا أمور عديدة سنتكلم عنها بحلقة هذا اليوم. لكن قبل ذلك كالمعتاد أرحب بالزميلة سجاء أحمد. مساء الخير سجاء. مساء الخير طه، مساء الخير مشاهدينا متابعي قناة آسيا الفضائية والإخبارية، حياكم الله. معك موجز الأخبار ثم سنعود التعليقات، تفضلي. أكيد مشاهدينا، موجز الأخبار بعد هذا الفاصل. استئناف الخاصة بانتخابات الاتحاد العراقي لكرة الطعون المقدمة لها باستثناء طعن ممثل نادي الشرطة غالب الزاملي. وذكرت لجنة الاستئناف في بيان أنه وضمن الفترة المحددة لدراسة الطعون المقدمة من المعترضين، قامت اللجنة بدراسة الملفات الخاصة بهم وردت الطعون ما عدا الطعن المقدم من غالب الزاملي، حيث قبل الطعن لتوافقه مع الشروط المطلوبة. أنعش فريق الزوراء آماله في التأهل عن المجموعة الثانية بعد فوزه على المنام البحريني بهدفين مقابل هدف واحد على ملعب كربلاء الدولي بالمباراة المؤجلة من الجولة الثالثة في بطولة كأس الاتحاد الآسيوي. أحرز ثنائية الزوراء كل من مصطفى جودة ومهند عبد الرحيم، فيما سجل علي حرام هدف المنام الوحيد. أعلن الاتحاد المركزي لكرة القدم تلقيه اعتذار رسمي من نظيره اللبناني عن عدم خوض اللقاء التجريبي بين منتخبي البلدين الذي كان من المقرر إقامته نهاية الشهر الحالي في كربلاء. وقال أمين سر الاتحاد العراقي الدكتور صباح رضا أن الاتحاد اللبناني برر موقفه بارتباط اللاعبين بنهائي كأس لبنان. مشاهدينا، انتهى موجز أخبار الرياضة، العودة إلى الزميل طه في الاستوديو. شكرا سجا. ويعني قبل أن ندخل البرنامج لنا التعليقات والمشاركات سنأخذها معك بعد قليل. كما ذكرت اليوم الموضوع عن لجنة الاستئناف. السيد عصام الدخيل دز رسالة على التليفون يقول على السلطة الرابعة، أخوي العزيز، على السلطة الرابعة أن تأخذ دورها في نصرة المظلوم، والظاهر رئيس لجنة الاستئناف في وادي ورياضة البلد في وادي آخر. فقط أقول حسبي الله ونعم الوكيل على من ظلمني، وخاصة شخص ما اريد اقول اسمه، يعني سماه الفاسد فلان واعوانه، ما اريد اقول اسمه. يعني هذه الرساله من السيد عصام الدخيل، طبعا المستبعد من الانتخابات. اليوم الموضوع عن لجنه الاستئناف، عن قرار لجنه الاستئناف. يعني سبحان الله بالصدفه عمد ما نعرف احنا. اليوم قعدنا الصبح اكتشفنا بانه السيد وزير الداخليه زار مقر الاتحاد. عندنا لقطات، طبعا لقطات من المركز الإعلامي لاتحاد كرة القدم. اليوم سيد وزير الداخلية زار مقر الاتحاد يعني بسابقة، يعني ايه سابقة، يعني ما شايفان وزير داخلية يزور مقر الاتحاد، يعني شنو علاقة وزير داخلية بمقر الاتحاد؟ المهم هذه الصور من المركز الإعلامي لاتحاد كرة القدم. وزير الداخلية سيد قاسم الأعرجي زار مقر الاتحاد، ويعني هناهم على رفع الحظر، وقال ان دور الاتحاد كان مهم برفع الحظر، وهو يعني ايضا يؤيد بعض الامور. هسه الصوره امامكم، يعني ما اعرف اذا كان متعمد هذا الموضوع عن التوقيت متعمد، فاعتقد اتحاد كرة القدم ذكي جدا. يعني هذا الرجل اللي طالع قدامنا بالصوره عبد الخالق مسعود سوى حركات ما مسويها لا ناجي حمود ولا حسين سعيد. يوم يطلع لك ويا العبادي، البارحه كان ويا سليم الجبوري، اليوم ويا قاسم الاعرجي، باكر ما اعرف ويا من يطلع بعد، من عندنا ما طالع وياه، حتى يمكن ويا رئيس الجمهوريه هم طلع، ما بقى واحد ما طالع وياه. بالتالي هاي يعني الخطوات التي يقدم عليها الاتحاد بالضبط، يعني بدون ان نتفلسف، هي رسائل يقدمها الاتحاد. يعني شئنا ام ابينا رسائل يقدمها الاتحاد الى البقيه بانه احنا مسنودين ومن الدوله وعندنا ظهر. بس اريد اقول للاتحاد فد شيء، باكر اذا اشتكوا عليكم داخليا لا تقولون للفيفا هذا تدخل دوله، انتم اللي رحتوا للدوله، رحتوا رئيس الوزراء ورحتوا رئيس مجلس النواب، هاي ايضا صور للزياره، رحتوا
رئيس مجلس النواب ورئيس الوزراء ووزير الداخليه ومسؤولين هواي التقيتوا بيهم، بالتالي انتم تقربتوا للحكومه، باكر من يشتكون عليكم لدى المحاكم لا تقولون للفيفا يا عالم ذولا جوي تدخلوا وهذا تدخل حكومي بالرياضه ويسوون لنا مشكله، انتم قربتوا الحكومه وانتم رحتوا للحكومه، بالتالي على الاتحاد ان يعي هذا الموضوع تماما. عموما هذا الفيديو لي والصور لزياره السيد وزير الداخليه لمقر الاتحاد، الزياره المفاجئه طبعا مفاجئه جدا للاعلام، وزار وشاف يعني افتر على باروقه الاتحاد وقعد وياهم وطلعوا تصريحات حكوا عن هذا الموضوع، ويعني بس يعني السبب الرئيسي السر وراء ان يزور وزير داخليه مقر اتحاد كره القدم هاي ما صايره، حتى بتايوان وايش بيهم تايوان يعني ما صاير هذا الموضوع، هذا الموضوع ما صاير وزير داخليه يزور مقر اتحاد كره القدم، هذا امر غريب تماما. طبعا كنا نتمنى من وزير الداخليه ان يجي يحضر مباراه، يحضر لنا ايش قد حكينا تعالوا المباريات تعالوا اسمه يعني يجي يحضر مباراه، رئيس الوزراء يحضر مباراه، حكينا هواي بهذا الموضوع، رئيس جمهوريه يحضر الملعب، بس يعني زياره لمقر الاتحاد هذا. طبعا البارحه طلع هذا الامر اللي عرضناه الكتاب على اساس اكو قيد جنائي على بعض اعضاء الاتحاد، واليوم اكو خبر بانه وزاره الداخليه فتحت تحقيق بمن سرب هذا الكتاب من يعني من الداخليه. بالمناسبه اي تصريح من وزاره الداخليه لم يصدر، اي بيان من المكتب الاعلامي لوزاره الداخليه لم يصدر، حتى من طلعوا برا الاتحاد ما صرحوا اي شيء، ما صرحوا عن هذا الموضوع، عن الزياره. ايضا يعني هذا بالنسبه لزياره وزير الداخليه. اليوم الزوراء تغلب على المنامه بهدفين مقابل هدف واحد، هذه الزياره الثانيه لفريق عربي الى كربلاء، طبعا يعني مناسبه طيبه وتعزيز لقدره العراق على استقبال مباريات. هذه لقطات سجل قرأت الخبر بس يعني لا بأس بالتذكير، هذه صور من المباراة، هذا تأكيد على هذا الموضوع، على أنه قدرة العراق باستقبال المباريات. الشوط الأول شوية الزورات كان مو بوضعه، يعني ما شفنا إلى أن سجل مصطفى جودة، هذه هجمات المنامة، إلى أن سجل مصطفى جودة هدف، مهند خطية ضيع فرصة، يعني فرصة غريبة ما تضيع، لكن رجع سجل. العهد بقى تسع نقاط والزوراء صار 9، طبعا الزوراء كان نقص مباراة، هاي الفرصة اللي ضيعها مهند فرصة غريبة. الزوراء كان عنده نقص مباراة، الآن ساوى بالمباريات مع العهد، هذا الهدف اللي سجله مصطفى جودة تساوى مع العهد بالنقاط، الزوراء صار 9 نقاط والعهد 9 نقاط. المباراة الأخيرة على الزوراء أن يفوز، وإذا فاز العهد يبقى موضوع فارق الأهداف بين الفريقين. نعم هذا الهدف الثاني اللي سجله إبراهيم بايش، العفو مو مهند، أنا قلت مهند سجل هدف، لا إبراهيم بايش، مهند ضيع الفرصة، إبراهيم سجل هذا الهدف، الهدف الثاني للزوراء، والمنامة بعدين سجل هدف وكاد أن يخطف المباراة، والله كان سجل التعادل يعني بفرصة كانت أخيرة، كان سجل التعادل، سجل هدف من هذا الركنية نادي الزوراء، والمباراة انتهت 2-1، العهد 9 الزوراء 9 نقاط، المنافسة بيناتهم على من يتأهل للدور الثاني. إذن حلقة هذا اليوم، هل أنصفت لجنة الاستئناف المعترضين وماذا بعد استبعادهم؟ سنتابع تقرير الزميل علي درعم، ثم سيلتحق بنا يعني للمرة الثالثة في هذا البرنامج السيد نزار أحمد عبر سكايب. نذهب إلى تقرير الزميل علي درعم ثم نعود لكم. لم يتغير شيء كبير في قائمة المرشحين المقبولين لخوض غمار انتخابات اتحاد الكرة، فالحديث اليوم عن رفض جميع الطعون التي قدمها المستبعدون من قبل اللجنة المشرفة على الانتخابات، باستثناء المرشح غالب الزاملي الذي تمت إعادته إلى قائمة المؤهلين لدخول الانتخابات ممثلا عن نادي الشرطة مع استبعاد عصام الدخيل. واليوم يتحدث البعض عن دور كبير للإدارة الحالية لاتحاد الكرة بتفصيل العملية الانتخابية على مقاسها من خلال الضوابط والشروط التي حالت دون ترشيح الكثيرين،
بالإضافة إلى التشكيك بعمل اللجنة المشرفة على الانتخابات ولجنة الطعون، واتهام اتحاد الكرة بالتدخل في عملها من أجل تسيير الأمور لصالحه. هذه التطورات التي توقعها الكثيرون تفتح الباب الآن أمام العديد من الخطوات التي توعد بها المستبعدون أو المطالبون بالتغيير من نجوم الكرة العراقية، ومنها اللجوء إلى المحاكم المحلية والدولية أو الشكوى لدى الاتحاد الدولي لكرة القدم. في المقابل يبدو اتحاد الكرة الآن أقوى مما كان عليه في الفترة الماضية، فالزيارات التي قام بها أعضاؤه إلى رئيس الوزراء ورئيس البرلمان وزيارة وزير الداخلية إلى مقر الاتحاد يبدو أنها رسائل إلى المنافسين بأن الدخول إلى مقر الاتحاد وقيادة جمهورية كرة القدم أمر لا يأتي بسهولة في هذه الأيام، ويحتاج إلى الكثير من الحنكة والخبرة. لبرنامج صوت الملاعب، علي درعم. الفاصل والصورة تمثل الصراع القادم. عدنان درجال سيرفع من مستوى الصراع إلى أن يصل إلى محكمة كاس الاعتراض على هذا الموضوع، والاعتراض أيضا على عدة أمور. الآن معي عبر سكايب الدكتور نزار أحمد. مساء الخير دكتور. مساء النور. يعني أولا أشكرك على تواصلك وعلى قبولك للدعوات المتكررة بصراحة للظهور بالبرنامج، بس شو نسوي؟ هاي يعني هاي ايامكم، ايام رجال القانون الحديث عن هاي المواضيع. بالعكس احنا نتمنى ان نتجنبها. ايش تسوي؟ بس رجعنا دخلنا لها اليوم. يعني خلي اقول، ممكن اقول هذا الموضوع بان اليوم الاتحاد انتصر بابعاد المنافسين الاقوياء من خلال لجنة الاستئناف. يعني انا ما اقول بانه الاتحاد ولجنة الاستئناف متفقين، لا، اقول انتصر الاتحاد لان لجنة الاستئناف ايدت مزاعم وآراء أعضاء الاتحاد بأنهم على حق، وأن الخطأ كان من الجهة المعارضة التي رشحت، وكانت ترشيحاتها تشوبها الكثير من المشاكل. يعتبر انتصار هذا؟ مو مسألة انتصار. أولا خلينا ما نسبق الأحداث. يعني اليوم مجرد يعني لجنة الطعون أصدرت بيان يعني ملخص بالأسماء اللي ردت طعونهم واللي انقبلت طعونهم. نعم. وبنفس الوقت أمانة السر أرسلت إلى المقدمين طعن عن طريق أنديتهم ورشحتهم القرارات مع مسبباتها. من تقرأ أنت مسببات القرار راح تعرف منه اللي على حق. ما طلعت مسببات القرار، دزوها الأندية. ممكن تقول لنا شنو المسببات؟ يعني مثلا أنا أعطيك أول شيء طبعا باستثناء طعن واحد اللي هو طعن نادي الشرطة. السبب الرئيسي إلى رد الطعون الخمسة الباقية هي أسباب شكلية قبل ما تدخل بموضوعية الطعن. أسباب شكلية، ومنها شنو الأسباب؟ مثلا أنا أعطيك يعني بصراحة هذا عبارة عن أخطاء قانونية يعني ارتكبوها المستبعدين تقديم طعونهم. مثلا على سبيل المثال ناخذ عدنان درجال. عدنان درجال قدم طعنه باسمه بصفته الشخصيه كشخص طبيعي. اولا انت عندك الانظمه ولوائح الاتحاد العراقي هي عباره عن قوانين خاصه، يعني اشبه بالعقود. هاي تنطبق على الاشخاص اللي عندهم ارتباط قانوني منظمه الاتحاديه. عدنان درجال اي صفه قانونيه بالاتحاد ما عنده ارتباط قانوني بالاتحاد العراقي، لانه اولا هو مو عضو من هيئات الاتحاد ولا عضو من هيئات الانديه، مثل عضو هيئه عامه، عضو هيئه اداريه او عنده. لا بس هو ممثل نادي الزوراء. ممثل واحد ما عنده صفه اداريه، ما عنده ارتباط قانوني بنادي الزوراء، لان هو مو احد لجان وهيئات نادي الزوراء. لذلك عدنان درجال ما يقدر يستخدم القوانين وأنظمة الاتحاد العراقي حتى يقدم الطعن مالته. ما يقدر مثلا يستخدم المادة 12 من قواعد الانتخابات حتى يقدم طعنه. لذلك أول سبب شكلي لجنة الطعون ما عندها ولا تنظر بالطعن اللي يقدم. وغالب الزاملي
اوكي خليني اكمل لك. الشغله الاخرى بس باختصار، الشغله الاخرى اذا انت تروح الماده 12 من النظام الاساسي، نعم، حق الترشيح وتسميه المرشحين في انتخابات الكره هذا مناط فقط للانديه والاتحادات الفرعيه والروابط، يعني اللي يرشح المرشحين هي الانديه والاتحادات الفرعيه والروابط مو الاشخاص. لذلك انه عدنان درجال نعم، في الانتخابات رشح نادي الزوراء اللي هو صاحب حق الترشيح. لذلك الجهه الوحيده اللي كانت عندها الاطر القانونيه لتقديم الطعن هي نادي الزوراء. نادي الزوراء ما طعن بالقرار، لذلك القرار اصبح قطعي. فهاي الاسباب الشكليه. مع هذا ومجرد يعني انصاف المعترضين، لجنه الطعون اولا ردت الطعن نتيجه الاسباب الشكليه اعلاء، بس بنفس الوقت ايضا نظرت الموضوعيه القرار، نعم، وفندت يعني ومبررات واسباب المعترض، وحتى بعد نظرها الموضوعيه الطعن وجدت بانه ما عندهم كانت اسباب قانونيه تؤدي الى قبول الطعن. طيب انت هالمعلومات ايش مدرك بها؟ منين لك؟ عزيزي القرارات صدرت يوم الجمعه بالليل، واليوم يعني ارسلت الى المعترضين وعندي نسخه من عندها. قرارات الجمعه طلعت القرارات؟ لا قصدي البارحه بالليل توقعت. اليوم اثنين، يعني عندك سبت واحد. يعني البارحه الاحد بالليل، عفوا مو تعرف انا عندي يعني مو فرق يومين. يعني عندي الاحد عندكم الجمعه. لا قبل فرق يومين وياك. لا قصدي انتم بالعراق عندكم الجمعه اطلع، عندنا احنا الاحد اطلع. anyway البارحه الاحد توقعت، واليوم الصبح سلمت الى امانه السر، وامانه السر ارسلتها الى الانديه اللي رشحت المستبعدين. ودزوا لك نسخه من عندها. ليش؟ معلومات يعني خاصه، مو انا موظف بالاتحاد لو لا. اي ادري، بس يعني لجنه استئناف غير هي تشتغلوا على اشياء غير سريه، وشلون يعني ليش تدري بيها انت؟ المفروض ما تدري بيها. طلعت القرارات وسلمتها لامانه السر، واصبحت القرارات من يعني تحت حوزه امانه السر. يعني يصير هاي القرارات تطلع للاعلام مثلا؟ ليش ما يوزعوها على الاعلام؟ ليش صدروا بس الكتاب؟ خب اذا هاي القرارات تطلع يوزعوها نسخ، ليش طلع بس الكتاب هذا؟ عزيزي انت قبل ما توزعها للاعلام يعني نعم. يعني اخلاقيا وادبيا نعم المفروض الاول تدز نسخه من عندها الى اصحاب الشأن اللي قدم طعون. نعم. ومتى ما اصحاب الشأن اللي قدموا طعون استلموا نسخه من عندها، ذاك الوقت الاتحاد بالضبط راح يخليها يعني معلومات عامه. يعني ممكن ينشرها، ممكن اي شخص الاعلام يطلبها من الاتحاد، من حقه يروح للاتحاد، الاتحاد يستلم النسخه من عنده. طيب يعني معلومات عامه. طيب بقرار اليوم لجنه الاستئناف انتهى الموضوع بالنسبه للانتخابات، خلص اللي صعدوا ذولا واللي طلعوا ذول. عصام الدخيل شو مفاجئ الموضوع مالته؟ يعني ليش طلع؟ عصام الدخيل اولا نادي الشرطه نعم قدم طعن، وطبعا هو الطعن الوحيد الاصولي كان نادي الشرطه، لانه قدم باسم قدم نادي الشرطه نيابه عن مرشحهم غالب الزاملي. نعم. وطعن اولا طعن بقرار استبعاد غالب الزاملي، وايضا طعن بقرار قبول شو اسمه عصام الدخيل. نعم. بس قبل لا ندخل عصام الدخيل، خلينا ناخذ استاذ تحسين الكاتف، طبعا محامي اللي ناب عن جزء او القسم الاكبر من المعترضين. استاذ تحسين ارحب بك. البارحه كنت ضيفي قبل قرار الاستئناف، اليوم ستكون ضيفي بعد قرار الاستئناف. يعني برايك هل كانت لجنه الاستئناف على حق؟ هل شعرت بخيبه امل بعد رد موكليك ما عدا غالب الزاملي؟ حياك الله استاذ طاهر. بصراحه انه تعرف البارحه حتى من خلال البرنامج اللي تكلمنا عنه انه كانت اللجان الاستئناف يعني اشبه بمعده سلفا، لكن معده سلفا الطرح المقدم امامك فقط للتوضيح. المتحدث باسم الاتحاد وقع الان في تناقض، يعني تناقض غريب. استاذ نزار تسمعنا؟ العفو استاذ نزار تسمعنا؟ كل واحد من حقه وجهه نظره. اي تمام، بس قصدي انه بدك تسمع استاذ تحسين حتى بعدين ترد. تفضل استاذ تحسين. يقول انه اخطاء شكليه
بينما قبل حوالي ساعتين أو 3 كان أمام شاشات التلفاز على قناة العهد يمكن في برنامج الحكم الرابع سيد رمضان عضو الهيئة الاستئنافية بالاتحاد بين أسباب رد الطعن. نعم. تختلف عن الأسباب اللي تفضل بها السيد الضيف أمامك. نعم. ذكر أنه أسباب تتعلق بالتثنية وغيرها، ما قال الأسباب شكلها، هذا من جانب. من جانب آخر تعريف الشخصية المعنوية والطبيعية. أولا الشخصية الطبيعية هو كل شخص طبيعي كامل الأهلية، هاي الشخصية الطبيعية باسم الشخصي. أما الشخصية المعنوية تتمتع بصفة وظيفية، يقول بصفته الشخصية. يعني مثلا أنت تمثل رئيس نادي، عندك صفة وظيفية. أما إذا أنت عضو هيئة إدارية ما ممكن تقول بالإضافة إلى وظيفته. يعني هذا القانون العراقي أستاذ العزيز، تعريف الشخصية القانونية بالقانون العراقي. ليش تهد يعني مع احترامي جل تقدير الشخص الكريم انه اجتهادات شخصيه، انه هاي بصفته الوظيفيه وصفته الشخصيه. لا، يقول السيد غالب الزاملي نادي الشرطه قدم الاعتراض لممثلهم. استاذنا العزيز هو مرشح نادي الشرطه فعلا، مرشح نعم. نادي الشرطه، بس مو لانه عضو هيئه اداريه من نادي الشرطه. وبعدين السيد غالب اعتقد يا استاذ طه، انا وكيل للسيد غالب، استاذ غالب الزاملي، واعتقد دزيت لك صوره من وكالتي كمحامي عنه. انت وكيل سيد غالب الزاملي ووكيل نعم. كابتن عدنان درجال وسيد وليد الزيدي والكابتن نعيم صدام. احنا الوكالات اللي قدمناها بصراحه، احنا طبعا قدمت مو كوكيل، قدمت باسمائهم هم المعترضين. نعم. بس انا احكي لك انه اكو تناقض بالموضوع. يقول انه مثلا اكو شخصيه معنويه وشخصيه طبيعيه. الشخصيه المعنويه استاذنا العزيز اللي تتمتع بالصفه الوظيفيه. مثلا اذا انت تريد تقيم دعوه على رئيس نادي، وهاي عندنا سوابق قضايا كثيره، تقول السيد فلان الفلاني رئيس نادي الفلاني اضافه لوظيفته. نعم. بينما اذا تقيمها على عضو هيئه اداريه لا، ما عنده شخصيه وظيفيه، ما عنده شخصيه معنويه، عفوا صفه الشخصيه تقيمها عليه. طيب استاذ نزار اعلى. العفو استاذ تحسين. ليش نناقش هالامور يعني وهالامور؟ اذا تتذكر سنه 2011 كانت اكو طعونات من قبل اولا انديه ضد الانتخابات، وايضا من قبل اشخاص، وبالتحديد كان فلاح حسن وكان محمود السعدي، قدموا طعن ايضا ضد الانتخابات بصفتهم كمرشحين. محكمه الكأس من خلال ولاء على المحكمه قبلت الطعون اللي قدمتها الانديه والاتحادات الفرعيه، لانه حسب النظام الاساسي اولا الخاضعين الى قانونيه القوانين الاتحاد العراقي ومن حقهم يستندون عليها، وثانيا كان عندهم حقوق وهي حقهم الترشح. بينما الطعن اللي قدمه فلاح حسن وقدمه محمود السعدي رفضته المحكمه لعدم وجود ولاء عليها، لان السبب واحد، هم اشخاص طبيعيين. النظام ما خاضعين لقانونيه النظام الاساسي قوانين نعم. نعم تفضل استاذ تحسين. تمام، فكره واضحه دكتور نزار. اتصور البارحه انا سبحان الله كنت اتوقع انه يثار مثل هيك موضوع. البارحه ارسلت لك صوره من قرار تمييزي به الاسماء السيد اياد الدنيان كرئيس نادي اضافه للوظيفه، ويا القرار بالسيد غالب الزاملي، الدكتور وهاب عجلان والاستاذ احسان. نعم. بصفتهم الشخصيه، واعتقد موجود نسخه من القرار عندك. نعم. حتى اي بس هو جاي يقول لوائح الفيفا محكمه كاس يعني. احنا جاي احكي لك عن قوانين عراقيه نافذه. انا مع احترامي للاخ المتكلم، خلوا انظمه داخليه تتعارض مع القوانين العراقيه النافذه. انا احكي لك قانون نافذ الرجل دكتور نزار محامي، شهاده من الولايات المتحده الامريكيه، ورافع في قضايا عديده بالفيفا. استاذ طه، انا ما اطعن بشخصه الكريم، لكن اقول له يا سيد نزار، اذا انت محامي فعلا اتحداك اذا تجي امام محكمه عراقيه تقدم نفسك كمحامي. وبالمناسبه امام سلطان تذكرتك ذهاب واياب، اسمعني خليني اكمل خلي يكمل فكرته دكتور نزار. تذكرتك ذهاب واياب واقامتك هنا في بغداد على نفقتك الخاصه. تذكرتك ذهاب واياب اذا قدر يقدم نفسه كمحامي امام القضاء العراقي، امام محكمه عراقيه. شنو السبب عود؟ ليش؟ انا اعتقد يعرف كل زين استاذ نزار انه هو رجل مو محامي. لا عنده بكالوريوس، يعني مو محامي. شلون عنده بكالوريوس قانون؟ هسه انا اوجه سؤال للسيد نزار،
اسمعني. اسمع اي تفضل. يا استاذ نزار، يا دكتور نزار المحترم، هل انت محامي؟ انا محامي دولي بالقانون، انا محامي دولي وبالقانون الدولي. استاذ امام اي نقابه محامين انت؟ حتى اجاوبك انت. يا نقابه محامين منتمي لها انت؟ يا نقابه محامين منتمي. عزيزي نقابه المحامين هذا عندك بالعراق. لا حتى في امريكا يا نقابه محامين يا ولايه انت، يا ولايه. اللي تقصد بالبار؟ ايش تقصد بيه؟ تقصد بيه البار؟ اللي تقصد بيه البار يعني يا هيئه قانونيه بامريكا تعطيك ترخيص تخويل هويه. باي ولايه انت؟ باي ولايه منتمي؟ عزيزي عند البار مال الميشيغان وعنده ايضا البار السويسري. يعني ايش بدي اكثر من هذا؟ ممكن ترسل لي هويتك؟ وانت شنو حترسل لك هويه؟ اي مجرد انت انسان جاي تنتهي الصفه يا اخي، جاي تنتهي الصفه انت. شو ترسل؟ انت جاي تنتهي وانت شنو دخلك بالموضوع اصلا؟ شنو دخل الموضوع؟ انت اصلا انت حالك حال دول سراق المال العام، تيجي تستلم مخصصات. بالمناسبه ازيدك الشعر بيت، اكو نسخه من عقدك عندي مع نادي الشرطه كمستشار، قلت له هذا رجل مو محامي، يجي لي يقدم الشهاده مالته، يلا صدق العقد مالته. لا استاذ تحسين، عفوا هذا الكلام دكتور نزار، انت يعني ما اعرف هذا الكلام رجعت وياك رجل قانون. عزيزي بالاستاذ طه خليني اعطيك معلومه اضافيه. تفضل. معلومه. السيد نزار قدم نفسه ايضا، عرض خدماته كمستشار محامي دولي لنادي الشرطه. نعم. العقد مالته اجاني عندي. نعم. قلت له يابا على عيني وراسي نشرف فيه، لكن خليه يعطينا وثائق مالته انه كمحامي. مو معناته خريج قانون معناته محامي. بعد خريج قانون مو محامي؟ والعقد مالته عندي. ويعرفوا كل زين. شنو موضوع العقد دكتور نزار؟ عزيزي نادي الشرطه خلال 3 سنين الماضيه تقريبا سلم 5 قضايا بمحكمه الكاس، كسبتهم 3 قضايا. عندي وياهم عقد المده 2 سنين كمحامي بالانشطه الخارجيه او بالقانون الرياضي الدولي، وانا وفقا العقد مسؤول على جميع المرافعات النادي الشرطه بمحكمه الكاس وبالاتحاد الدولي، وكانت عندي تقريبا 7 8 قضايا لهم، وكسبت لهم 5 قضايا واولياتها موجوده بنادي. يعني انت تخصصك بالقانون الرياضي من خلال الجامعه؟ تخصص بالقانون الرياضي الدولي. يعني من خلال الجامعه لو اخذت فيه ماجستير او شنو؟ عزيزي اكو شغله واحده، الاخ تحسين اي ابجديات عنده بالقانون الرياضي الدولي ما عنده. كاتحاد عراقي، الاتحاد العراقي هو عضو بالاتحاد الدولي، وحسب النظام الاساسي مال الاتحاد الدولي الاتحاد العراقي ملزم ان يطبق تطبيق حرفي الى القانون الرياضي الدولي، وبالاخص الانظمه والقوانين ولوائح الاتحاد الدولي والاتحاد الاسيوي وفقه محكمه الكاس. الاتحاد الدولي يرفض رفض قاطع ان يخضع الاتحاد العراقي للقانون العراقي. فكل التفسيرات وكل الفقه اللي يعتمد عليه الاخ تحسين اي قيمه ما إلها. اي قيمه للتفسيرات السيد تحسين والمحامين العراقيين ما لها قيمه امام الكاس؟ تقول استاذ تحسين اي قيمه. احنا اذا كان كلام المتحدث صحيح، طيب لماذا ياتي الاتحاد العراقي في قضاياه ويشغل به المحاكم العراقيه؟ اي دكتور نزار، لا مو انت لازم اعطيك معلومه استاذ طه. شو المعلومه؟ الاتحاد العراقي نفسه انا كنت خصمهم في دعوتين تتعلق بعقد الرعايه وعقد حقوق البث التلفزيوني. هاي شغلات تجاريه. انت تقول لي قضايا، طيب تتعلق قضايا الانتخابات الانديه وغيرها. هذا الكلام انت حتى التفسيرات الاتحاد الدولي اذا ما بيتعارض مع القوانين الداخليه وما هاي ما التلويح عدم اللجوء الى الكأس وكذا، هذا الكلام غير صحيح. هذا الكلام مو دقيق، هذا الكلام اشبه بجزاعه. لا انت استاذ تحسين بس كمل لي موضوع. انت قلت اكو قضيتين انت كنت ضد الاتحاد، شنو تكملتها؟ ما كملت. نعم. شنو علاقه الرجل؟ شركه قيس الراوي فوكس. نعم. وتتعلق بعقد الرعايه. نعم. ومن ضمنها موضوع حتى خارجي انه عقد رعايه المنتخبات الوطني والاولمبي والشباب والناشئين
في معسكراتهم الخارجيه علامه زيوت فوكس، انت توكيلهم عزيزي. طيب لو كان بس خلي دكتور بس خلي يكمل لانه عبر الهاتف حتى يعني اي بس خلي يكمل. نعم كانت امام نظرت هذه القضيتين امام محكمه بدايه الرصافه. جيد. اي شنو علاقه دكتور نزار؟ احنا لا ودا يقول انه الاتحاد العراقي ما يلجا للمحاكم العراقيه. طيب انت ممتاز. اي مو حتى ايش توضح لي. اي تفضل دكتور تفضل. عزيزي ارجع واقول لك اياه، انصح الاخ تحسين ان يقرا النظام الاساسي للاتحاد. النظام الاساسي للاتحاد النظام الاساسي منو كتبه؟ ممكن اكمل النظام الاساسي. الدكتور تقصد النظام الاساسي الفيفا لو نظام الاتحاد العراقي؟ الاتحاد الدولي. يقول ممنوع اللجوء الى المحاكم العاديه الا في الحالات اللي تسمح بها قوانين الفيفا. قوانين الفيفا اي شغلات اللي اي منازعات بين اعضاء الاتحاد ومسؤولي الاتحاد واداري الاتحاد الخاضعين تحت قانونيه الاتحاد، هذا تحل وفق المحاكم الرياضيه. اما القضايا اللي يصير بين الاتحاد وبين طرف ثالث، يعني القضايا التجاريه وما شابه ذلك، واللي ما تدخل والطرف الثالث ما يخضع لقانونيه الاتحاد العراقي، الاتحاد الدولي يسمح لك ان تلجا الى المحاكم العاديه بهذا الخصوص. والسبب واحد، مثل شركه الراوي هي مو عضو بالاتحاد ولا منتسب بالاتحاد وما خاضعه للقوانين العراقيه، الانظمه الاتحاد العراقي. انظمه الاتحاد العراقي هي انظمه خاصه، قانون خاص. نعم. فقط تخضع اولا استاذ طاهر. نعم دكتور اوكي بس خلي يكمل اخر مداخله استاذ تحسين. واضحه فكرتك تفضل. اكو شيء وضحناه البارحه، النظام الداخلي هو ليس قانون، اللوائح اذا تعرضت مع القانون يغلب على اللوائح. هذا يحكي عليه نظام داخلي كتب باحترام للشخص اللي كتبه. هم بنرجع ونعيد نقول لك النسخه العربيه تختلف عن الانجليزيه في فاعل سهوا من تخوف هذا الموضوع، لكن انت يقيس النظام الداخلي مع اللوائح والانظمه والتعليمات مع القوانين، هذا شيء خطا، هذا كفر بالقانون. القانون اعلى من الانظمه واللوائح. طبعا القانون اعلى. عندنا قانون 16 نافذ، قانون 16 قانون 18 قوانين رياضيه نافذه بدنا نعمل فيها. نعم. وبدليل قرارات تمييزيه صدرت بحق الانديه الرياضيه وفق القانون 18 سنه 86 هذا فيما يخص الانديه، وفيما يخص الاتحادات موجود قانون 16 لسنه 86. طيب استاذ تحسين اشكرك. استاذ تحسين اشكرك، ممتن على المداخله، ويعني سجا جاهزه او بعد قليل تكون جاهزه بالتعليقات بالنسبه للمشاهدين. هناك تعليقات كثيره، تفاعل كثير حول موضوع حلقه هذا اليوم، يعني الموضوع الاساسي وبالتاكيد الموضوع الذي شغل بال الشارع الرياضي طوال هذه الفتره، ويبدو انه سيستمر يعني الى فترات اخرى ما دام هناك يعني نيه الذهاب لمحكمه كاس الدوليه، محكمه التحكيم الرياضي، وبالتاكيد الذهاب الى هذه المحكمه طبعا سياخذ وقت واجراءات اداريه وقانونيه ومرافعات الى اخره حتى الوصول الى قرار نهائي للمحكمه في يعني شرعيه اجراءات الاتحاد. اعود الى سجا والتعليقات، يعني متاكد اكو تفاعل كبير وتعليقات كثيره عندك. اكيد طه، عندنا هواي تعليقات بس كليتها موجهه ضد القرارات اللي ضد قدموا الطعن. اكيد نعم. عندنا مجموعه من التعليقات اختارت. يعني ما تشوفين انت ليش كبرت الكتابه؟ عم دا اشوفك عندي نظارات داين كذا تريدين. دا اشوفك الكتابه اتهم الجمهور. طبعا عندنا تعليق من الاخ ايسكو الملك. ممكن سؤال عبد الخالق مسعود واعضائه شنو قدموه بهاي ال4 سنين غير منتخبات الشباب والناشئين جايبينها بالتزوير وتدوري مثل العالم ما عرفوا يسوون، اطلعوا رحمه لوالديكم. هذا طبعا عندنا تعليق. اي عندنا تعليق من الاخ سعد الموسوي. اعتقد كل شيء مفصل على مقاس الاتحاد وشكوا المعترضين هدر للوقت لا اكثر، كل شيء محسوم مسبق. نعم. ورزاق محمد يقول السلام عليكم حبيبي استاذ طه، اليوم هو انزال الستار على مسرحيه انتخابات كرة القدم، والمخرج كان محترف جدا جدا لان من الاخوه الاكراد. هذا تعليق. وتعليق الاخ علي بدر الربيعي، لجنه الاستئناف بيد الاتحاد وهي الخصم والحكم والشكوى لمحكمه
كاس افضل الحلول. نعم. يعني انت شفت هسه من خلال التعليقات اللي قريتها اني كلها ضد الاتحاد وقراراتهم بالنسبه للاشخاص اللي كانوا مرشحين وقدموا الطعن. فكليتها اغلب التعليقات كانت موجهه وسلبيه ضد الاتحاد العراقي واصدار هذه القرارات. طيب شكرا سجا. شكرا لك طه. شكرا. دكتور نزار، يعني اعود لك مره اخرى. الان سيذهب المعترضون الى محكمه كاس. انت لو سئلت اليوم باكر، سالك رئيس الاتحاد قال لك يا دكتور نزار شنو وضعنا القانوني؟ يعني وضع الاتحاد القانوني امام نقاط عديده سيضعها يعني المعترضون في لائحه طعن جديده تقدم الى كاس، منها توقيت اللجنه الانتخابيه، توقيت تشكيلها وتوقيت بدء عملها، انتخابات لجنه الحكام، ووصولا الى المواد الاخرى ماده 12 وغيرها، والاختلاف كما يقولون ما بين النسخه العربيه والانجليزيه باللائحه. عايز ارجع واقول لك انتظر بكره، ومن راح تقرا التفسيرات مال القرار برد طعونهم راح تجد بين كل هاي اللي يحجون على خروقات اي اصل بالقانون مالها. وارجع واقول لك مره ثانيه انه معنى خرق قانوني او يعني تجاوز او خروقات شو سميها هي عندما انت تتجاوز على نص قانوني ملزم. زين. ما دام الاتحاد العراقي باجراءاته كلها التزم التزام كامل بالنظام الاساسي وبقواعد الانتخابات، اي خروقات قانونيه ماكو. طيب المشكله عندك بالعراق ضمن الاخ تحسين الكعبي مع احترامي له اللي اي ابجديات بالقانون الرياضي الدولي ما عنده. لا سوى راح من عندنا، يعني ما هسه تحكي عليه من راح ما ترى هو لا الحلال يحكي علي لا هو حكى وياك، حكى عليك وياك انت وياه واحد ويا الثاني حكيتوا، قال لك اريد هويه، اريد ترخيص، هي سالك قال لك انت بالقانون الرياضي يعني انت ماخذ شهاده، يعني بالاضافه لشهادتك عندك بالماجستير مثلا بالقانون الرياضي رساله. حتى اوضح لك الشغله كل شيء. الاتحاد العراقي عضو بالاتحاد الدولي، حتى الاتحاد العراقي يتمتع بعضويه الاتحاد الدولي ويتمتع بجميع الحقوق المنصوص عليها بانظمه وقوانين الاتحاد الدولي. الاتحاد العراقي لازم يطبق تطبيق حرفي الى انظمه وقوانين ولوائح وقرارات الاتحاد الدولي. اذا ما عاجبكم بالعراق هذا الوضع انسحبوا من الاتحاد الدولي. لا بس هاي الرساله مو حلوه. شنو اذا ما عاجبكم بالعراق؟ لا بس كان ما عباك تحكي وياه منين انت مو عراقي؟ يعني شنو اذا ما عاجبكم بالعراق؟ مو حلو هاي الرساله، مو حلو هذا التعبير. لا مو هذا قصدي دائما يحكون القانون العراقي والقانون الدستور قبل القانون والقانون قبل الانظمه او نحن نسميها. اي طبعا القانون اعلى من الانظمه واللوائح. بالضبط. الاتحاد الدولي يرفض هذا. الاتحاد الدولي واذا تحب ادز لك التسجيل وتقدر تعرضه بقضيه محكمه الكاس ب 2012 كان حاضر الممثل القانوني للدار القانوني، قصدي رئيس الدائره القانونيه بالاتحاد الدولي. نعم. وعند التسجيل ماله معك كامله وادز لك. يا اخي هو استاذ تحسين اكثر من مره هو يشكك باهليتك القانونيه وانت ما جاي ترد عليه بشكل واضح. لا واحكي لك جديات والله. عزيز هذا حق يراد به باطل. شلون يعني؟ انا اقول لك شلون. الشخص القانوني حتى انت تكون مستشار، يعني مستشار حتى يعطوك رخصه ممارسه المهنه. لا عزيز الموضوعين هذا يختلف عن هذا. انت حتى تكون استاذ قانوني يعني مستشار قانوني او خبير قانوني او حتى استاذ بالجامعه، حتى ممكن انت تدرس يعني تدرس بالجامعه استاذ جامعي، انت تحتاج مؤهلات قانونيه، شهادات قانونيه حتى تمارس القانون. يعني تترابع عن شخص، يعني هذا الشخص يكون موكلك بكل فقه تحتاج رخصه. يعني مثلا انا اذا اريد اروح للمحاكم العراقيه وانت كطه توكلني ان اروح استلم قضيتك، نعم، ودافع انك امام المحاكم العراقيه، لازم اكون انا مرخص بالعراق. الترخيص بالعراق انه لازم اكون عضو نقابه المحامين. يعني انت ممكن يكون عندك بكالوريوس قانون، ممكن يكون عندك ماجستير قانون، ممكن يكون عندك دكتوراه بالقانون، وممكن انت استاذ جامعي
زين، والاف الناس سنويا يتخرجون جوا ايدك، بس انت ما تحب تمارس القانون. زين ويمك بامريكا شنو الوضع؟ الوضع عندي البعض، بس اصلا اني يعني مال المرافعات يعني القضايا المدنيه هاي الشغلات مال العرقه، اني اختصاصي يعني القضايا اللي اترافع بها، وعندي اكثر من 200 قضيه، انه القضايا اللي يسمونها القانون الرياضي الدولي، اللي هي القضايا امام انت تخصصت بالقانون الرياضي الدولي من خلال دراستك شهادتك بكالوريوس قانون بالقانون الرياضي الدولي؟ لا بكالوريوس بالقانون العام. زين شلون تخصصت بالقانون الرياضي الدولي يعني؟ يعني اختصاص القضايا اللي انا اتناولها واترافع عنها هي قضايا رياضيه، واللي يطبق عليها القانون الرياضي الدولي، والقانون الرياضي الدولي تعريفه هو كالاتي، اللي حسب ما معترف به عالميا وحسب ما نعم كالاتي. القانون الرياضي الدولي يشمل الاتي: انظمه وقوانين ولوائح وقرارات المنظمات الرياضيه الدوليه، يعني اللجنه الاولمبيه الدوليه، الاتحادات الدوليه كالاتحاد الدولي لكره القدم، وفقه محكمه الكاس. هذا يسمونه القانون الرياضي الدولي. فلذلك انا القضايا اللي اترافع عنها قضايا رياضيه بحته. طيب عموما انت ذكرت موضوع مهم، قلت شكلا رد الطعن كان شكلا لانه قدمت باشخاص باسمائهم وليس باسماء الانديه. خلينا نتابع السيد رمضان الزبيدي تصريحه للمكتب الاعلامي لاتحاد كره القدم، طبعا هو عضو لجنه الاستئناف والناطق باسم اللجنه، وذكر حيثيات رد الطعن. نتابع هذا التصريح ونعود لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم انتهت لجنه الاستئناف من مساله الطعون من النظر في الطعون، وكانت النتائج حسب الآتي: أولا الطعن المقدم من الكابتن عدنان درجال تم رفضه بسبب أن التزكية اللي حصل عليها من نادي سامراء جاءت من شخص مجهول وقع نيابة عن رئيس النادي. هذا أولا، إضافة إلى التثنيات اللي جاء بها عن طريق نادي الكاظمية ونادي القوة الجوية يعني الممثل النسوي، الكوتا النسوية لم يؤخذ بها بسبب أن الكوتا النسوية لم تعتمد لهذا الموسم، ونادي الكاظمية لم يكن جزء لم يكن من الهيئة العامة للاتحاد. لهذا تم رفض طعن الكابتن عدنان درجال. طعن الكابتن نعيم صدام بكونه جاء بترشيح من خارج الهيئة العامة، باعتبار طبعا هذا جزء من تصريحه. الوقت يعني ادركنا، يعني انا سالتك سؤال ورحنا على غير موضوع. اخر سؤالي معك دكتور نزار، هل ترى للمعترضين من نتائج ايجابيه بحسب الوضع الموجود الان؟ يعني هسه انا اقول لك ايش تنصح للمعترضين؟ عزيزي اروح لك الاخر فقره قرارات اقرا لك اياها، وباخر فقره كل قرار. نعم. اوكي، وانت بتمها. اوكي، طبقا للنصوص الفقره 4 الماده 12 من قواعد الانتخابات، الفقره 1 الماده 62 من النظام الاساسي، الفقره 2 الماده 63 من النظام الاساسي، الفقره 1 الماده 64 من النظام الاساسي، يعتبر هذا القرار نهائي وقطعي وغير قابل للتمييز امام محكمه كاس ولجنه ولجان الفيفا ومحاكم الدوله العاديه والرياضيه. هاي شنو؟ هاي القوانين، وهاي النظام الاساسي مال الاتحاد، وهاي قواعد الانتخابات. النظام الاساسي اللي انت خليته. اما اسمعني بالدقيقه واحده، يعني هسه هذا نافذ وغير قابل للطعن لا امام محاكم عراقيه ولا دوليه. لا الفيفا راح تقبل الطعون لانه مساله داخليه ولا تدخل ضمن صلاحيات الفيفا، ولا محكمه الكاس راح تقبله، ولا المحاكم العراقيه راح تقبله، لانه تدخل لان الفيفا راح يعتبره تدخل خارجي بامور وشؤون الاتحاد. لا المعترضين اخر 10 ثواني، المعترضين راح يروحون للكاس، ما يروحون يعني اذا يروحون للكاس راح يردون الطعن؟ بالضبط، يردون الطعن. طيب بالضبط. دكتور نزار احمد اشكرك،
وما اعرف القادم شو يصير. ممتن لك، ممتن للمداخله، سعد صدرك، تحياتي لك. كنت معي عبر الولايات المتحده الامريكيه. اخر ما ختم بدكتور نزار يقول نهايه القرار يعتبر هذا القرار حاسم وغير قابل للطعن امام اي محكمه مدنيه يعني محليه او حتى محكمه كاس. ما اعرف والله ايش راح يصير. عموما شكرا لمتابعتكم، شكري لسجا وعلي واحمد وايضا الكادر الفني. يوم غد نلتقي ان شاء الله، ويعني اتمنى ان يكون موضوع اخر، لكن يبدو باننا سنبقى في نفس هذا الموضوع. يوم غد الساعه 11 نلتقي على بركه وخير. اللقاء.